يا بنيتي البقلاوه تاع ام حلومه اللي ما دارتهاش ولا اللي ما كلاتهاش، نقول لك ما تلومينيش. شا نقول لك يا بنيتي، جيتك واحد الوصفة الحلاوة يسموها، الله يحلي ايامنا وايامكم يا بنيتي. واحد البقلاوه توالم العراس، الرمضان، اللمة، ان شاء الله ربي يكبر لمتكم بالخير ان شاء الله. شا نقول لكم وشا نقول لكم على البقلاوه تاع نهار اليوم. نقول لكم السلام عليكم كاع حبابي الزينين، وان شاء الله كاع تكونوا بخير، وان شاء الله كاع تكونوا غاية، وان شاء الله كاع تكونوا هانين. نقولوا بسم الله ونصلوا على نبينا باش يفرح بينا، ويلا نبدو في وصفتنا تاع نهار اليوم. 3 غرافي تاع فرينه، مغرفه تاع la vanille، وشوية ملح باش نعدلوا الذوق، والسمن تاع المدينة اللي ربي مهنينا. شنو نقول لك حبيبتي، الغرفيه ناقص منها صبع تاع سمن. ايوا هنا التبساس، شوفوا البنات البقلاوه تبغي التبساس بسي. هيا بنيتي كي تحطي ام حبه تحطيها كل وتقرع، بسيها مليح. وعادي نزيد معاكم العطر نتاع المازهر. شوفوا واحد البنه، شوفوا الكوزينة راها تعطعط بريحه المازهر، شوفوا شباب بزاف بزاف بزاف. هنا غادي نزيد معاكم المازهر والماء، غادي نخلط بين المازهر والماء. ديري كاس مازهر وكاس ماء، وبديت تلمي في العجينة تاعك غير بشوية، ماشي تحطي الماء على ضربه، غير بشوية. شوفوا لي اصحاب المشاريع هاد الوصفة اللي راه جاي رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالربح وبالصحه والهنا وعليكم ان شاء الله. مشروع يخرجك البنات، والله لا يخرجك يخرجك يخرجك، وصفه ناجحة 100%. هنا غير بشوية نديروا الماء ونلموا العجينة. من بعد ما نلم العجينة تاعي البنات غادي نعجنها واحد 8 دقائق وانا نعجن فيها. شحال ما زدتي عجنتيها شحال ما تزيد الطراوه. من بعد ما نعجنوها مليح مليح نديرها في sachet ونبيتها ليلة كاملة. واه بنيتي بيتيها ليلة كاملة. كي تبيتيها ليلة كاملة تشوفي العجينة تاعك كيفاش تصبح. نديرها في sachet ونغطيها راه البرد، ونولي الكاوكاو 2 غرافي ونص تاع كاوكاو. عادي نزيد معاكم هنايا العطر تاع المازهر اللي قلت لكم عليه شباب بزاف، ونزيد معاكم مغرفه تاع vanille والسمن البنات 3 مغارف ولا 4 تاع السمن. ديري 5 مغارف تاع سكر، والمازهر درت 4 مغارف، وزدت معاكم واحد المغرف تاع مازهر. خلطي مليح مليح، وتاني نبيته ليلة يصبح هذاك السكر وهذاك الكاوكاو ما عندي ما نقول لك عليه، يصبح معسل كلشي يذوب. نغطيه ونخليه ليلة كاملة. الغدوه الصباح بنيتي جبدي العجينة تاعك، ما دخلتها لا في الثلاجة لا والو، راه البرد. نقطعها ونبدا في الخدمة. وديري j'aime وديري قليب زين وديري تعليق شباب و partager حبيبتك وحبيبتك وحبيبتك، ومرحبا بك يا العزيزة تاعي. نكمل ندير les boules كيما راكم تشوفوا، ونغطيهم تاني بال sachet ونبدا في الخدمة تاعي. هنا البنات شحال ما درتو j'aime شحال ما الفيديو يزيد يتبارطاجا وشحال ما الناس يبداو يشوفوا فيه. وصفه ان شاء الله في ميزان الحسنات. نتوما هي سهلة، هي سهلة البقلاوه، بصح باش ديري مونتاج وباش تبارطاجيها لصحاباتك وحباباتك، والله المونتاج والتصوير يقتلنا، بصح ان شاء الله في ميزان الحسنات ديرها وحده وتنجح فيها ان شاء الله، وان شاء الله في ميزان حسناتنا. المايزينا وحليها بالحلال ونروح الماشينه. شوفوا الماشينه اش غادي ندير، غادي نحلها في رقم 2 ونعاود نحلها في رقم 4 point final. هنا ما نزيدش فوق 4 البنات، غادي تعطيني وصفه ما تامنوش عقلكم. mille-feuille mille-feuille. حليتها في 2 نعاود نحلها معكم في 4. شوفوا كيفاش راني نبدل. وال plat تاعي ندهنه بالسمن ونبدا معكم في الخدمة. الحاجة الاولى البنات، الخدمة اللي غادي نخدمها معكم هنا في ال plat تاعي، غادي لتحت ندير 5 طبقات والفوق ندير 6. شوفوا دروك غادي ندير على شكل مستطيل ونعاود نولي ندير على العرض. ال plat تاعي 40 على 30. راني عطيتكم كلشي بالتفصيل وكلشي، يعني المقادير مضبوطة، هنا ما عندك ما تزيدي تهضري يا بنيتي. ندهنها بالسمن ونعاود وكما قلت لبناتي وخواتاتي لتحت 5 وفوق 6. شوفوا درك غادي نعكس، شوفوا كيفاش راني نعكس كلشي بالتفصيل كما قلت لبنياتي وكما قلت لخواتاتي. من بعد ما ندير البنات 5 طبقات نجيب الكوكاو تاعي ونبدا نحط فيه. شوفوا الكوكاو كيفاش صباح البنات، نستفه فوق ال plat تاعي ومانيش دايرة السمن دروك البنات فوق العجينة. شوفوا البنات كيفاش راني نشتت في الكوكاو فوق العجينة، في القنات، في الاطراف، في كامل البلاص، كاع ما نخليش حاجة خاوية. شوف. دروك نزيد معكم الطبقة تاع العجينة وندير 6 طبقات. تاني كي نعكس نولي ندير الطول، نعاود نولي ندير العرض. من بعد كي نكمل نجيب الموس ونقلع هذوك الحواشي تاع العجين، ما نخلي والو. نرد ال plat تاعي سوا سوا كيما نقولوا حنا. ها شوفوا. ودروك نجيب ال moule ونبدا نقطع في البقلاوه تاعي. شوفوا البنات هاد ال moule قديم ومازالني نخدم به ما شاء الله. نطراسي ومن بعد نجيب الموس ونبدا نقطع فيها عادة، ونروح ندير لها السمن وندير لها اللوز. هنا البنات الحاجة اللي نسيتها، اللوز تاعك لازم تبيتيه في الماء باش ما يحترقلكش في ال four، لازم تبيتيه. انا حتى للصباح البنات نسيته، ولكن انتي من الاحسن بيتية في الماء. بعد ما نطراسي كما راكم تشوفوا نجيب الموس ونبدا نقطع كل شيء بالتفصيل. نقول لكم ان شاء الله في ميزان حسنات ان شاء الله يا رب العالمين، ان شاء الله في ميزان الحسنات. واللي شافت الوصفة نقول لك يا بنيتي دعينا ربي، انتي دعينا وحنا ندعو لكم. وهي رايحة، رانا في عواشير، رانا في رمضان قريب، شنو نقول لكم، الابواب مفتوحة ان شاء الله، الابواب مفتوحة وانتم تدعونا ربي وحنا ندعو لكم. وهي رايحة. دروك كما قلت لكم الموس لازم ديري فيه سمن باش كي تبدي تقطعي في البقلاوه تاعك ما تغبنكش والعجينه ما تطلع لكش البنات، تبقى في بلاصتها. وان شاء الله نكملوها معاكم وتشوفوا الوصفة كيفاش جات شابه وكيفاش جات معسله. لا لا، واللي شهيتها نقولها نشهيك في الجنة يا رب العالمين ان شاء الله. شوفوا في التقطع كيفاش ما غبنيش. شوفوا البنات الموس كيفاش ما غبنيش. شوفوا العجينة هتقعد في بلاصتها. شوفوا كاين تقول لك كي نجي نقطعها العجينة تطلع لي، نقول لك هذه astuce مليحة بزاف تساعدك البنات. راني مونتاج، راني غير نخلط. عينه بصح في ميزان الحسنات ان شاء الله. ان شاء الله ما تبخلونيش في المشاهدة، ان شاء الله ما تبخلونيش في ال j'aime والتعليق، وكي بغى ربي ان شاء الله. ال pinceau خليته البنات والله خليته، قلت نوريه لهم، خليته في الجميلة مع السمن. شوفوا البنات كي تشوط، والله ما عرفت علاه. ندهن تانيك بالسمن. ها شوفوا كل شيء راه بالتفصيل، كل شيء بالتفصيل، الفيديو راه من البداية حتى للنهاية ما شاء الله، ما تخلي حتى بلاصة، كل شيء دهنية. الطياب البنات على 140 درجه ال four تاعك البنات. انا شدت لي الطياب ساعة ونص، عطيها حقها في الطياب وخليها طيب غاية الغاية. من بعد كي طيب البنات غير تحميره من الفوق، même pas دقيقة ولا دقيقة ونص البنات، même pas. خصك تكوني عاستها في التحميره من الفوق، خاطرش عليه ساعة ونص ça veut dire راها طايبه، باقي لها غير حاجة قليله. وهنا كملت اللوز تاعي كيما راكم تشوفوا، وندخلها طيب وتشوفوها واجدة باذن الله تعالى. كيما قلت لكم في الطياب عسوها، كي تشوفوا الحواشي حماروا عاد شعلوا من الفوق، عطوها وقتها في الطياب، ما تطوعيش للنار طيب لك من الفوق ومن الداخل ما طيبلكش. لا يا حبيبتي، خليها طيب لك ومن الفوق حاجة قليله تبقى لها. هنا طابت. شوفوا البنات راني في الليل، التصوير بالك شوية راه ناقص، راني نعسل فيها معاكم. كما قلت لكم على اللوز تاني بيتوه ليلة في الماء باش ما يحترق لكمش، راني نعسل فيها. ومن بعد تشوفوا البنات كيفاش جات شابه وكيفاش جات اللي شهيتها نقولها نشهيك في الجنة. نقول لك انتي الحادقه وانتي الشاطره يا بنيتي، ووجدي هاد الوصفة قبل رمضان لوليداتك لضيافك لحبابك للمه للسهره. شنقول لك، شوفوا البنات كيفاش جات عالية، جات مرقه من الداخل. شوفوا mille-feuille mille-feuille يا بنيتي ميلفاي. هذه هي البنات. نقول لكم تبقوا على خير في وصفه ما خير، والسلام عليكم. وما تنسونيش باش تتهلاو في رواحكم حباباتي، والسلام عليكم.